كيبانو؟ 4، 7. شكون احسن، هكا ولا هكا؟ هاك. هادي ولا هادي؟ شكون كيبان لك اوضح، هادي ولا هادي؟ هادي. هكا اوضح، ياك؟ دابا؟ لا. هادي ولا هادي؟ هادي. وهادي ولا هادي؟ هادي. شكون احسن، هادي ولا هادي؟ لا، ماشي هادي. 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 هادي خير. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. ومرحبا بكم مع اختكم سميه في فيديو جديد. عارفه بلي طولت الغيبة. شكرا للاخوات اللي كيصيفطوا لي في الانستغرام واللي كيخليو لي تعاليق في الفيديوهات، يعني في اخر فيديو اللي كنت نزلت لكم. كنشكركم بزاف بزاف، الله يخطيكم. المانع خير، هادشي علاش ما نصورش فيديوهات. وصراحة كنت عيانه شوية، ولكن دابا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. راكم عارفين هاد الجو اللي تقلب وهذا، الحمد لله على كل حال. البرد البرد البرد، شحال من واحد يكون مريض في هاد الفترة هذه، والله يشافي كل مريض يا رب العالمين، الله يوقف معنا ومعكم ان شاء الله. كما شفتوا في البداية ديال الفيديو، مشيت انا وملوكه، دوزت ليها على عينيها. وصراحة شحال من وحده كتقول يا سميه سسابين ما الملك ما بقاش كدير النظارات وصافي، قال لك الطبيب زعما صافي تقدر تحيدهم دابا راه ندرج عليها مزيان. وكنت كنقول بلا ما نجاوبهم حتى ندير ان شاء الله شي فيديو، ودابا عاد كتاب نجاوبكم. المهم الاخوات، بالنسبة للنظارات اللي كانوا عندها، كان قال لنا على غير 6 شهور وتعاود ترجع عنده، ومع بحكم المشاكل اللي وقعوا هذا ما عاودتش رجعات. وكنت دايرهم ليها، ولكن الفترة فاش بانت ما كانش كديرهم. علاش؟ لانها هرست الكادر. غتكون هرس. المهم انت السبب. لا. وشكون؟ انا؟ لا. ايوا شكون؟ خالي. خالك؟ كانت كتلعب هي وخالها صافي. دابا كاع اول ما يطيحوا لي النظارات قلت لي يلا بغيت نقول ليه وقف ويدير لهم فوق ويتكلم. المهم ماشي مشكل، فيها خير معليش. المهم بيناتهم هما كانوا كيلعبوا حتى تهرسوا النظارات. ايوا قلت صافي حتى وكان ان شاء الله ندوز ليها. ايوا كتاب دابا، باش جاب الله رزيق. المهم وكتاب انني ندوز ليها. وكيف ما شفتوا في البداية ديال الفيديو، هذا اللي مشينا عنده حتى الوالد ديالي وماما كيمشيو عنده، دوزت ليها. ايوا وخرجوا النظارات ها هما. صراحة راه التدويزه البنات باش تعرفوا راه كانت البارح، يعني داكشي اللي صورت لكم في البداية ديال الفيديو راه البارح، يعني باش تعرفوا. واليوم الصباح عاد جبناهم. المهم في وقت وجيز صاوبوهم، وانا اللي خديت ليها الكادر. خديت ليها الكادر صراحة، وهي ما كانتش معايا، كانت خارجه تلعب كره هي وخوالها، ما كانتش معايا، كانت مشات للرباط. وقلت لماما صافي انا غادي نمشي لراسي، قالت لي لا راه ضروري خصها تكون هي باش زعما تشدي ليها النظارة تلبسيهم. ولا قلت لها راني مولفه شحال مرة كناخذ ليها كادر وما كتكونش معايا، ماشي مشكل. دابا راني عبارها، راني عارفه وجهتها هي كيفاش دايرة، وخديت كادر صغيور. المهم هو هذا هاكي باش نمسحهم الكراه هكا، راه هي بحال اللي المهم نمسحوه مزيان. غير هو ما كيعصرش الماء ديال الزاج، العكس ديال هذاك اللي كنت متبعة عنده في خريبكه. ايوا قلت لكم وما ديتهاش معايا، صافي مشيت خرجت لراسي، خرجت مشيت للمعرض. الناس ديال السلج جديدة غيعرفوا المعرض. مشيت للمعرض وتقديت ليها كادر. صافي الطاكسي اللي داتني رجعاتني، عكزت على نمشي على رجليا هاك. يلا لبسي ولا نتوما المتابعين قولوا لها راه جاوك زويون، حيت هي دابا فاش انا خديتهم ليها قالت لك ما عجبوهاش بزاف. قلت لي راه في اخر المطاف راه غادي نختار لك انا حاجة زوينه، يعني مادام انا اختاريت لك راه الا ناخذ لك شي حاجة زوينه. يلا وري المتابعين، حيد يدك. ها انتم شوفوا المتابعين واش زوينين ولا ما زوينينش. ها انتم ملوكه، ها خصها غير يهديها الله ما تحيدهمش من عينيها. انا كنقول لها ما تحيديهمش حتى وكان تبغي تنعسي، غير ملي تبغي تنعسي اللي تحيديهم. وعطيتو حتى القدام، يعني حيت كانت الزجاجة اللي مهرسه والزجاجه ما مهرساش. المهم عطيتو باش يشد. ما قديتهاش مزيان. هاك اختي البواطه ديالك قدي كيف بغيتي. ولنا دابا حنا ماوات ما كنقدوش مزيان. ايوا قلت لكم خدا ضروري يشوف النظارات القدامين صافي. المهم شافهم وهذا وخدا ليها العبار. المهم بدات كتحسن شوية، ماشي بحال قبل الحمد لله. وقلت ليه بانه حتى التليفون راه كتهزو بزاف، الله يهديها. راه حتى المتابعين كيقولوا لك التليفون راه ما مزيانش. ما كنهزوش بزاف مرة. مرة كاع مرة. التليفون راه حيدوا لي السيم. حيدوا لك السي محمد، هو اللي عبر عليك، خلا هو اللي حيدوا ليها. ولكن راه واخا هكاك راه مرة مرة كتغفلي وكتبداي تهزي. والله. ودابا فين كنتي؟ ماشي كنتي حدا التليفون؟ راه لا، انا قلتها لي ماشي هزيتو بلا ما نقولها. ايوا ولكن عطية اتساع. ايوا الله يهديك على راسك، هادشي اللي غادي نقولو. ايوا قلت لكم البنات، وقلت ليها بانه راه حتى التليفون كتهزو. المهم انا ما كنعرفش في هادشي بزاف. قالت لي راه دابا ملي تكونوا مثلا كتشوفوا في مالك كتبقى يكون الزجاجة فيها الزروقيه، فهمت؟ وكاينه قالت لي اللي في الخضر، كاينه اللي في الزرق، على حساب شنو. قلت لها دير على حساب حتى التليفون. قالت لي راه صافي راه نديروها الزرق. دابا راه ما تبانش، دابا راه حنا اللي كنشوفوها، هو دابا كيبدا يطلع في الازرق، ما عرفتش. كيبان لي ليا ازرقها والله. شكون مورا البوشيطه؟ اه. مورا زرق. لا. اصلا. زرقاء بزاف. ايوا ما عرفتش اختي، ما لبستهمش باش نشوف كيفاش كيبانوا. ايوا المهم هادشي اللي كاين. شكرا لكم حيت بقيتوا معنا حتى الاخر. المهم كان هذا فقط فيديو تعرفوا شنو الجديد ديالي، وحيت كيف ما كتقولوا سميه صوري صوري اللي كان، صوري اللي كاين. صراحة راه حتى هذا البرق صراحة هذا البرد عكزنا على التصوير، عكزنا على الخرجات. عرفتي راه كنقولوا غير نخرجوا نبدلوا الجو شي شوية ونتساراو شي شويه. كنا بغينا نمشيو للغابه. ايوا نمشيو للغابه، نهار بغينا نمشيو للغابه ونشاركوا معكم زعما الجو كيفاش دايز وهذا، ولكن اش غنقول لكم، الجو ما ساعدناش. نهار قررنا باش نمشيو للغابه كنا ناويين نصور معكم، طاحت الشتا. والله يرحمنا برحمته، صراحة الشتيوه بغينا الشتيوه ماشي ما بغيناش. والحمد لله على كل حال. الفلوغات والخرجات وزيد وزيد خليهم من بعد. المهم الشتا تصب ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين البنات، خليت لكم الراحة وبسلامه عليكم في الفيديو الجاي. بسلامه.